مقطع جديد. اليوم شباب دا نلعب ماينكرافت مع شخص جميل واحبه وتحبونه ويحبكم ويحبكم وتحبونه. الشخص هو غضاوي. اليوم شباب دا نلعب ماينكرافت survival ويا غضاوي، مودات اسطورية. يلا شباب، هاي الصورة هنا شباب ان غضا هو شنو العدة، الموارد العدة. المهم شباب اليوم دا نلعب، خلوني افتح. عادي عادي، يلا عندنا هدايا خلينا نفتحها. يلا 5 سمك. حتى اني 5 سمك. اوف هاي يفيدني. يلا غضا الحقني. خل اكله. لا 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 غضا بعدين اضمه لا تاكله. يلا اكل شوية. يلا تعال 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 منا، هاي تعال. شفت بقرة وغامة خروف قد. غضا لقيت شي، انتظرني هنا اوقف، خاف يطلع وحش. اوقف غضا لا تعبر البحر، عرفت؟ لان هنا اكو وحوش خطيرة. يوه لك امه. غضا اشرد، ارجع على السريع، شبح. يا ابو دوب اظن نقدر نروضه، كون نحتاج لحم. غضا اذا لقيت هذا اياها بقرة، ذيك بقرة دا اقتلها بهاي. تعال يلا خلينا ناكله. لقيت دب صغير. ايه حتى انا شفت قبل لا. وين هذا راح الدب الكبير؟ وين الدب الكبير؟ قاعد هنا. شباب صار الغداء، عود شوية ونجي نلعب. شباب هسه احنا هنا هسه شوية ونجيكم. شباب رجعنا لكم، بس نشوف الجو. ليل ليل لقيت بادي علي. شباب شنو هاي؟ Player marker. انا عندي ورق مطيني، غضا مطيني انا ورق، بدي اسوي كتب. شوفوا ال crafting شباب. بابا غضا هاي شوف هاي النجمة مو تضيع حاريتها، كلش تفيدنا. غضا مطي 2 شباب غضا عنده 2 منها. محظوظ هاي الشغلة. انا اقول لكم شباب سوي هنا ها setting، اتذكر هيك واتذكر هنا غضا لا تحفر. سمعت الصوت؟ يلا سمعت الصوت مالتهم. Player marker، شنو marker؟ والله ما ندري، دا استعملها. عوفها لا لا تستخدمها، خليها يمك، خاف بعدين نحتاجها. قلت لك وخر عنها، وخرها من ايدك. غضا هيا هذا اباوع لك. انا علقة عندك. وات؟ اللعبة معلقة عندي. والله كاش. غضا اقمشها وارجع وخرها. علقت. والله غضا ايش كامش انا هسه. ايش عندك؟ شوف. خل اعدل نفسي. لعبة معلقة عندنا شباب. يا بوب الصبح شباب، عاد يجي الصبح ونجيكم. تعال ولك، يلا تعال يلا. لا كف داموت. كذبت عليه. يلا ده الصبح، وخر وخر من يمي، اقول لك يعني توخر، وخر من يمي. رضا وخر، رضا يلا يلا لا تضرب، افتهمت؟ يلا تعال خل ندور على الدب، والله موجودة حد هسه. انتبه لهاي الحفرة. شنو هدول؟ لك شمم، لك يمه سريعة كلش. لك شرات، رضا شرات، طب المي غضا، طب المي. لا قتلتك. يلا هم داموت، اصبر خلقت النفس وجهك بس تروح غابة. لا شباب، لك شنو هاي؟ هاي دمني. رضا تعال حقني، تعال. تخطت حدودها هاي الدودة. رضا اشرد بعيد وخرها بعيد، دا اسوي سيوف، وخرها بعيد عني، دا اسوي سيوف وياك. توقتكم الشعر بنات، شعر بنات ابو الهدايا والنفخ. رضا جيتك. متت مرة ثانية. وينك؟ وين دودة؟ وديته بعيد؟ هم زين، يلا يلا تعال تعال تعال. لا رضا ما خوفه. هسه شلون تجيبي هذا النيشة يا خراب؟ شباب هسه اسوي لك، بس شلون نجيبها؟ هم تنصنع بالله؟ خلينا نشوف، بلكي تنصنع. تنصنع همزين، تنصنع. حلو، سهلة سهلة تنصنع همزين. شنو نحتاج؟ نحتاج ورق وهاي، بعدين نصنعها غضا. بس شوف الغراض شباب، بس شوف الغراض. انت وين؟ واقف هنا. تعال تعال ماكسي، مو تضرب بي يعني، مو تضربني. جمع خشب غضا، جمع خشب. شباب هاي السلسلة ان شاء الله دا تنتهي، بس رضا ما اظن دا يقدر يبقى، لان احنا نفتصل يعني نروح مكان ثاني، مو احنا بعيدين عن الواحد. يعني اذا رضا راح كون انا اصور سلسلة واحدة، فهمتوا شباب؟ شباب عن سلسلة هاي دود عالم الغرام والعجائب، شباب اعتقد سلسلة تروح ال mod، انحذف ال mod ونسيت وياه برنامج انا نزلته شباب. بعد اللي يعرف البرنامج ويعرف اسم ال mod، نسيته انا هاي دود، بس اريده كتابه لان ما اعرف اكتبه. شباب انا ترى مو انجليزي قوي، وانا صف خامس، بس انجليزي اعرف شويه، بس يعني انا احسن، كل احسن واحد بالانجليزي بين الجهال مو الشباب، افتهمتوا؟ الجهال مو الكبار. غضاوي جيت، يلا بدي اسوي لك سيف stone و pickaxe واحد. لا حقدت حالي. تعال هذا السيف مال خشب ضمه عندك بعدين نستفاد منه. سيف مال خشب كسرت بيه بس 4 خشبات ثاني يريد ينكسر. تعال يلا تعال الحقني. انتبه غضا، skeleton شامل كام السيف. انتبه غضا لابس دروع، اشرد اشرد، لابس دروع ما يحترق. شباب عود شوية ونسوي فاصل اعلاني، فاصل اعلاني شباب، فاصل اعلاني. ورجعنا لكم يا شباب. ايوه. يلا تعال غضاوي تعال. طلع شيخ هاني. طيب شيخ السادة. شيخ السادة. انا ما فيش حاجة يا بابا. تعال غضاوي، لقيت شي غريب. يا قفت. لقيت دب، ما عندنا لحم. انتبه غضا، مو تضرب الدب. شنو هذا؟ شنو هاي؟ ها غضا؟ شنو هاي؟ شنو هاي؟ ما بيها شي، ما بيها loot. تعال يلا خلينا نروح نمشي. يلا تعال تعال، خلي السيف دوم بيدك. تعال كنا نلقى البيت، اكو هذا بيت غصبا اذا لقيناه. الله وابن جون سينا. خب الله، خلينا نشوف ال mod. انا حاط هذا ال mod، رضا حميني على ما اشوف هذا ال mod. اوقف اوقف، لا تتحرك. راح تمشي بسرعة تبا. حرام ما حرام. يلا يلا انا تعال يلا. علقت اللعبة. يلا تعال. تعال تعال، صير بصفي، امشي قدامي امشي قدامي. لا لا تعال، اوقف اوقف، تعال هاي، تعال هنا. لقيت بوابة شباب، هاي بود شباب. انحذف ال mod، اعتذر على هذا الشيء. ان عالم هايدوت انحذف. اعتذر شباب، سويت ال mod والعالم لان قبل ينحذف شباب. يلا قل لهم يشتركون، ليش ما حد يشترك؟ ما والله ما يسوي لك شيء، هو بس والله انتبه لا تجي لا تجي، ياكل هذا. هلا اوقف، اعطيك هذا، هاك هذا السروال، هاك لبسه. حلو، عندي جدا. شو؟ اسف اسف هذا اسف. شيله شيله، اي صح كسره. يلا تعال يلا، انتبه من اللافا. ها أنا قدامك وعابرك، هاي بمنظوري. دبين اصبر غضا، دا اسوي شغلة انت اوقف، انت ما عليك، انا دا ضربة دا ضربة وافلت. بعض هاي البلوكة تمشي مين؟ من هنا، ظل امشي انت من هنا، عرفت؟ امشي من ذيك الجهة، اوقف اوقف، من اضرب الدب. يلا امشي امشي، ما عليك هو ما دا يضربك. شنو هذا واقف مكانه بس يباوعلي. يلا روح امشي امشي، يلا امشي، بلكت نلقى اغراض شغلات. تعال تعال، يلا اقتل موسى. بس خنطوط، خلي قتله. ضحك. اعتذر شباب بس عندي سولة. خلي يمك خلي يمك. شباب صار طلع الليل. شباب نجمع خشب شوية ونجيكم. شباب بنينا بيت صغير على السريع. المهم شباب وصلنا لنهاية المقطع ومع السلامة. باي.